صحيت ما قدرت أتحرك ولا أصرخ. كان بيتنا طامرني بتمي بأنفي بعيوني. ضلوا يحفروا يوم كامل ليوصلوا لي. ريحة الشمينتو لساتها براسي مع ريحة الموت. هربت، كان عتم، وفجأة لقيت حالي هون بحفرة تانية تحت الأرض. يا قلبي يا قلبي وين هلكانة وحواليك. 124 منزل. ثم عيد النشر الثاني لعدد المنازل المهدمة التي قال لي بس تبلش الحرب المعمرجية بيروحوا على بلد تاني خلص حرب، وبينطروا الحرب ببلدهم لتخلص ويرجعوا يعمروها.